اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام. هنحاول نوضح النهارده بعض الاسئله المهمه اللي جات لنا بعد منشور وزاره الداخليه السعوديه. هنوضح 3 حاجات مهمين لازم الكل يعرفهم، فقلنا بدل ما نجاوب على الناس بشكل فردي فهنعمل فيديو علشان الكل يستفيد. اول حاجه هنحاول نوضح يا جماعه مين اللي هو ليه الحق ان هو يقعد في المملكه بعد تاريخ 18 ابريل 2026. تاني حاجه هنعرف هل تعميم وزاره الداخليه ده هيطبق على كل التأشيرات اللي هي انتهت قبل كده ولا في تأشيرات وتأشيرات. هنوضح الكلام ده بالتفصيل. الحاجة اللي بعد كده هل ندفع ونمدد ولا نستفيد بالفترة دي من غير رسوم. هنجاوب على كل حاجة بإذن الله، ولكن في البداية ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. أول حاجة تعالوا نعرف مين اللي ممكن يستفيد بالتعميم ده الخاص بوزارة الداخلية. نركز شوية. اي حد يا جماعة تأشيرته كانت هتخلص يوم 8/9/1447 هجرية. بمعنى ايه الكلام ده؟ ان كان اخر تأشيرته على ابشر يوم 8/9/1447 هجرية ومعرفش يخرج من المملكة بسبب الظروف الحالية، يقدر يستفيد من هذه المبادرة ويخرج بشكل نظامي ورسمي. طيب والناس اللي هي تأشيراتها هتخلص مثلا يوم 30 مارس او يوم 3/4/2026 يقدر يستفيد عادي من المبادرة دي ويخرج قبل يوم 18/4/2026. ولكن اي حد تأشيرته انتهت قبل 8/9/1447 هجرية وكسر تأشيرته وما خرجش من المملكة ونزل عليه مخالفات، ده غير مقصود او لا تشمله هذه المبادرة. ونبص على الصورة الموجودة هنا على الشاشة. واحد كان بيسأل بيقولك إذا كانت الزيارة منتهية من قبل 6 أشهر ونزلت غرامات هل يطبق عليه القرار ده ولا لا؟ طبعا في الحالة دي القرار ده لا يطبق، ولكن ممكن تعمل محاولة وترفع طلب على تواصل وتشوف لو عليك غرامات تدفعها وتحاول معاهم ممكن يقبلوا الطلب ده وتخرج بشكل نظامي في هذه المبادرة. طب الحاجة التانية بعد كده واللي عاملة لخبطة مع ناس كتير وهي ايه؟ يا ترى ندفع ونمدد ولا نستفيد بالفترة دي من غير دفع رسوم؟ بص يا جماعة، المنشور واضح اهو امامك على الشاشة، قدامك الاختيارين والاختيارين صح، والامر يرجع ليك انت. عاوز تدفع رسوم وتمدد وينزل لك التاريخ على ابشر لحد يوم 18 ماشي مفيش مشكلة، او لو انت عايز تخلي الوضع زي ما هو كده يفضل لك التاريخ عندك على ابشر لحد 3/4/2026 ومسموح لك انك انت تغادر قبل يوم 18 ابريل 2026. برضو الحل ده عادي مفهوش اي مشكلة بالنسبة لك ولا هيسبب لك اي عائق وانت خارج من المطار، ومش هتدفع اي رسوم او غرامات. ولكن لازم تاخد بالك من حاجتين، ان مش كل الناس هيقبل معاها التمديد من تواصل. ليه؟ لان في ناس قبل كده مددت مرتين سواء من ابشر او تواصل، وبالتالي لما تيجي انت تدفع رسوم هتجيلك رسالة ان التأشيرة فوق الحد الادنى للتمديد، وبالتالي مش هيقبل معاك. يبقى في الحالة دي هتستفيد بالفترة دي من غير تمديد. ولكن لو انت مددت مرة واحدة من ابشر او تواصل لما تيجي هتدفع رسوم تاني وتمدد هيقبل معاك والتاريخ هيتغير على ابشر ليوم 18 ابريل 2026. فانت عايز تجرب وتمدد وتدفع رسوم، لان حتى لو انت دفعت الرسوم بتاعت الجوازات اللي هي 100 ريال وما قبلش معاك التمديد، الرسوم دي هترجع لك مرة تانية. فانت ممكن تجرب، قبل معاك وتغير التاريخ يبقى كويس، ما قبلش معاك يبقى انت كده ما خسرتش حاجة، الرسوم هترجع لك مرة تانية وهتقعد في المملكة وتخرج قبل يوم 18 ابريل. نيجي بقى لثالث نقطة مهمة اللي هي ايه؟ هل كل الزيارات هتخرج يوم 18 او قبل يوم 18/4/2026 ولا في فئات مستثناة من الكلام ده؟ طبعا لازم ناخد بالنا من حاجة، ان في بعض الزيارات في المملكة هتقعد لبعد التاريخ ده، لان في ناس تاريخ صلاحيتها على ابشر لحد يوم 30/4/2026 زي ما هو ظاهر امامك في الصورة. يبقى في الحالة دي صاحب التأشيرة دي هيقعد في المملكة لحد يوم 30 عادي وما عندوش اي مخالفة او اي مشكلة. وفي ناس كمان تأشيرتها هتخلص في شهر 5
يوم 6/5/2026 برضو اللي زي ده هيقعد في المملكة عادي جدا، طالما تاريخ أبشر عندك بعد تاريخ 18/4 يبقى التزم بالتاريخ الموجود عندك على ايه؟ على أبشر، سواء كان بقى 30/4 كان في شهر 5، أي ما يكون التاريخ هنلتزم بالتاريخ ده ونخرج من المملكة حسب التاريخ الموجود على أبشر. ولكن يفضل الفترة اللي جاية اللي هي الناس اللي تاريخ صلاحيتها على أبشر بعد 18/4 ياريت يتابع تاريخ الصلاحية باستمرار، لربما يكون هناك في أي تعديل بالنسبة لأصحاب الزيارات دي. بس كده نبقى وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. إذا عجبك ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.